بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا في هذا اليوم سعيد بوجود أخي العزيز الدكتور ناصر الهمداني، ومن خلاله أوجه هذه التحية إلى الشعب الباكستاني رجالا ونساء وفي كل أماكنه وولاياته على وقفتهم القوية مع شعبنا الفلسطيني، مع قضية الأقصى، طوفان الأقصى، مع غزة، وضد هذه الحرب الإجرامية الإسرائيلية على أهلنا في غزة. جزاهم الله كل خير، خاصة إخواننا في باكستان مركزي مسلم ليج، جزاهم الله خيرا على كل جهودهم. المعركة شرسة، إخوانكم في غزة ينومون عن الأمة في حماية الأقصى وفي الدفاع عن فلسطين أرض الإسراء والمعراج في وجه هذا الكيان الصهيوني المجرم. واجبكم واصلون، اشتركوا معنا في المعركة وسننتصر معا. مطلوب مزيد من المظاهرات في الشارع الباكستاني برجالا ونساء، مطلوب الدعم المالي، مطلوب الدعم الإغاثي، مطلوب الحراك السياسي مع الدولة الباكستانية من أجل الضغط لوقف العدوان. لدينا هدفان كبيران: وقف العدوان على غزة وإغاثة أهلنا في غزة. إن شاء الله ننتصر معا. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.